عليكم، رمضان كريم. اليوم أنا اضطريت أسجل هذا الفيديو اللي ما كان براسي بصراحة. نحن اليوم جينا لنحاول نزرع البسمة على شفاه ناس بحاجة لأنه نزرع البسمة على شفاههم. هيدا مركز الخيري تبع تيت مليل. جينا لهون وكان في كتير أمور فاجأتنا بصراحة، لأنه مش موجود بس مسنين، موجودين كتير ناس متخلى عنهم، في أطفال مرض، في حالات كتير. واضطريت إنه أعمل هيدا الفيديو لوصل message لكل حدا بهذا الشهر الفضيل اللي بيحب يعمل خير. نحن ب1/7/2016، يعني من هلا ل10 أيام تقريبا حنكون بهذا المركز. حنحاول بهذه المبادرة نجمع أكبر عدد من الناس اللي حابين يعملوا خير. بتمنى هذه ال message توصل، لأنه بالفعل هذا المحل بحاجة لكاملين، جهودنا كاملين لنحاول نساعد الناس المتخلى عنهم، الناس المسنين والناس اللي هن مرض. بالنهاية بدي لكم رمضان كريم، ونحن ب1/7 حنرجع لهون. بتمنى من كل الناس اللي شافوا هذا الفيديو وحاب يشارك بفعل الخير يكون معنا ب1/7. ال message مفتوح لجميع الناس، بتمنى تكونوا موجودين وكتار. ما تنسوش موعدنا فاتح يوليوز بالمركب الاجتماعي دار الخير تيط مليل. الدعوة عامة، بكم نرسم البسمة على وجوههم.